هذا مقام طاهر مو للشتم. الله صاحب. يا اخي جاي يشتم، مش بدك مين بدك يا بيشتم بشار الاسد. كل العالم تخلت عن هذا المقام، نحن ما نتخلى عنه. مقام وعم بيصير سيد حسن. فوق في الطريق، طالع فوق في الطريق. وليش كاتبين هيك؟ وليش كاتبين هيك؟ ولازم ابو بكر ولازم عثمان ولازم ما بعرف شو. يوميا راح تشوفون أسد من أسود الشيعة يدافع عن مقام السيدة زينب، مثل هذا الرجل الشيبة الكبير. يوميا راح تشوفون موالي من موالين أهل البيت يدافع عن المقدسات. هاي شجاعة أمير المؤمنين، هاي شجاعة أهل البيت، شجاعة شيعة أمير المؤمنين هكذا تكون. يا بنو أمية، ترى التاريخ يشهد لكم. يا جماعة أم الحليب، اقعدوا وخليكم بعيدين عن مقام السيدة زينب. تردون تدنسون هذا الاسم الشريف ومقام السيدة زينب بأسماء احنا ما نرضى بيها؟ شنو عمر، شنو أبو بكر، شنو هاي الأسماء تردون تخلونها على المقام؟ ترى السيدة زينب مو مال أبوكم ولا مال أبو واحد، مالتنا احنا الشيعة، احنا شيعة أمير المؤمنين. وخلوا في بالكم ترى شيعة العراق مستعدين لكم، ها والله العلي العظيم، وإن شاء الله في القريب العاجل اللي يصير كتلكم بال42. على كل الكلام كثير وطويل، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، وإنا لله وإنا إليه راجعون.